بيتكوفيتش راه ناوي يخلطها قبل المونديال بالتحضير غير مع المنتخبات العالمية. موقع وين وين القطري اللي دائما يجيب الحصري قال لك بيتكوفيتش مباشرة مور ما خلصت القرعة تلاقى بصادي وهضروا على المنتخبات اللي ممكن يلعبوا معاها، واللي لازم تكون طريقه اللعب تاعها تشبه بزاف الارجنتين والنمسا والاردن. نجو للمنتخبات، بيتكوفيتش demanda منتخب من امريكا اللاتينية وواحد من اوروبا يشبه لطريقه اللعب تاع النمسا. déjà l'équipe nationale كانت عندهم مقترحات قبل القرعة باش يديروا des matchs amicaux مع المكسيك والارجنتين والبرازيل والطاليان وحتى اسبانيا. بصح كي طحنا مع الارجنتين وزيد طاحت المكسيك مع جنوب افريقيا، صافي logiquement المكسيك تحوس على équipe الطريقة تاعها تشبه جنوب افريقيا. المصدر تاع وين وين اللي اكيد قريب من الناخب الوطني والاتحاديه قال لك الاقرب راه منتخب البرازيل، parce que même هما طاحوا مع المغرب وطريقه اللعب ديالنا وتاع المغرب تقدر تقول كيف كيف، وهذا احتمال 80% يقدر يصرى. اما بالنسبة لي على الوديات اللي ممكن تكون تحضيرا للماتش تاع النمسا، نظن بيتكوفيتش راح يخير واحدة من هادو، يا اما la Suisse ولا الدنمارك ولا النرويج، parce que كامل ال niveau تاعهم يتشابه. بالنسبة للاردن اكيد راح تكون منتخبات اسيوية، واللي نشوفها اقرب هي ايران، parce que même هي طاحت مع مصر، ولا العراق اذا تاهلت.